الأجواء في الدائرة الرابعة والدائرة الخامسة ما زالت هي أجواء ساحة الإرادة، بمعنى سياسيا الشيء اللي تعبنا عليه في ساحة الإرادة، المصلحة اللي بغيناها في ساحة الإرادة، وفي كل العمل المتواصل اللي استمر تقريبا سنة كاملة، هذه الأجواء لا زالت ولله الحمد موجودة هنا، وهي قاعدة تأثر على اختيارات الناس في الرابعة وفي الخامسة. مع الأسف هذه الأجواء ما هي موجودة لا في الأولى ولا في الثانية ولا في الثالثة. الانتخابات في الدوائر الداخلية مع الأسف ماخذ اتجاه مختلف تماما، لدرجة أن قاعدين نشوف أن من وقف من النواب السابقين في صف المعارضة ومن خرج إلى الشارع ومن ساهم في إسقاط رئيس الوزراء السابق وفي حل مجلس الأمة وإسقاط واحدة من قلاع الفساد، الآن في الدوائر الداخلية تتم معاقبتهم. اليوم أنا كان لي اجتماع ويا أخوكم عبد الرحمن العنجري، وهو أحد الأشخاص اللي يعني اشتغلوا بفعالية خلال السنة الماضية باتجاه الطرح الوطني واتجاه محاسبة رئيس الوزراء، وهو يتعرض هناك في الدائرة الثانية لحملة رهيبة، ضغط وإشاعات وافتراءات. والأدهى من هذا، يعني إذا كان الضغط والافتراءات والإشاعات هي جزء من طبيعة الحملة الانتخابية في أي مكان، إلا أنه قاعد يتعرض لمؤاخذة لأنه نزل الشارع، لأنه شارك في الندوات اللي في ساحة الإرادة، وكأن هناك من يريد معاقبته على وطنيته. كذلك الأمر بالنسبة للأخ عبد الله الأحمد المحامي، كان محامي طول فترة القضايا والملاحقات السياسية وهو مرشح هناك في الدائرة الثانية، أيضا يؤخذ عليه مع الأسف من بين المآخذ اللي تواجهه هناك أنك أنت كنت محامي محمد الجاسم، وأنك أنت كنت محامي لبعض المتهمين في قضية دخول المجلس، مجلس الأمة. طبعا عندنا في الدائرة الأولى دكتور حسن جوهر صاحب الطرح الوطني الذي انحاز لوطنه لا لطائفته، أيضا يعاقب وأيضا يتعرض لحملة شرسة بهدف إسقاطه. في الدائرة الثالثة أظن كلكم تعرفون الوضع شلون صاير عندنا، ويبدو مع الأسف أن الدائرة الثالثة راح يكون فيها اختراقات جسيمة في نتائج الانتخابات. نأمل أن يغير أهالي الدائرة الثالثة مسار الانتخابات، ولكن ربما الدائرة الثالثة تكون نتائجها مزعجة حقيقة لنا. لذلك أنا أقول في الدائرة الرابعة والخامسة هني الأجواء ما زالت، صحيح أنها دوائر قبلية، ويفترض أو متوقع بأن في الدوائر القبلية تكون المعركة معركة انتخابات قبلية، وأن المنافسة تكون بين القبائل، وأن مو مهم ما هو الطرح، المهم هذا ينتمي إلى أي قبيلة وذاك ينتمي إلى أي قبيلة. لكن الملاحظ أن الخيارات تتجه على الأرجح وفي الأغلب إلى اختيار الأفضل حتى لو كان من ضمن القبيلة، وهذا بحد ذاته أمر إيجابي، أن أنت عندك خيارات كثيرة داخل قبيلتك، فالاتجاه هم لأصحاب الطرح الوطني حتى ولو كان قصرت اختيارك داخل قبيلتك. في هذه الدائرة طبعا هناك من مختلف القبائل أشخاص لهم طرح، ونتمنى، وانتم أدرى مني بوضع الدائرة وانتم متابعين مرشحينكم، لكن في النهاية
يعني ما اقول جديد لما اقول لكم وانتم تنتخبون، ترى انتم تنتخبون حق الكويت مو للدائرة، مو للخامسة. ومثل ما قلت في ندوة اخوي مبارك الوعلان الاسبوع الماضي، اناشد الناخبين في الدائرة الرابعة، اقول لهم سدوا النقص اللي عندنا في الثالثة. الان الفرصة هني متاحة لفوز عدد اكبر من العناصر الوطنية. احنا نحتاج اللي انتم تنتخبونهم، لان عندنا مشاكل حقيقة في انتخاباتنا في الدوائر الداخلية. لذلك نعول على الدائرة الرابعة والخامسة في مخرجات الانتخابات ونعول على الروح الوطنية اللي لمستها أنا شخصيا من خلال زياراتي للدواوين. ويعني الأسماء يعني الأشخاص اللي مرشحين نفسهم تخليك تحتار من تختار في الدائرة الرابعة وفي الخامسة أيضا. في بعض الدوائر الأخرى ما توصل حتى إلى اختيار 3 أشخاص، ما تلقى حتى 3. في دائرتنا احنا الثالثة يعني ممكن نقول في 5 بس ما في أكثر من 5. شو تسوي مع الباقي؟ فيعني مثل ما قلت لكم مساء ان احنا انا شخصيا وانا متاكد في غيري نفس الشيء نتطلع الى نتائج الانتخابات في هذه الدائره، لعل وعسى تعوض النقص في الدوائر الاخرى حتى تتشكل عندنا جبهه داخل مجلس الامه. والقصد ليس هو الاتجاه الى التأزيم كما يقال. القصد والفكرة اللي في ذهني أنا، وربما أكون غلطان بس هي اجتهاد، نحن نبي على الأقل 25 نائب لديهم استعداد لتأييد الاستجواب. القضية ليست إن احنا نبي من النواب هال 25 يروحون يستجوبون وكأن الاستجواب مطلوب لذاته، أو كأن الاستجواب لعبة، أو كأن هناك حالة عداء مع الحكومة، أو كأننا نبحث عن عدم الاستقرار. لا بالعكس، من خلال وجود 25 نائب يوافق على الاستجوابات ويؤيد الاستجوابات، سوف تدرك الحكومة أن أي انحراف وأي وزير ينحرف أو حتى رئيس الوزراء ينحرف يعرف مقدما أن أكو 25 نائب مستعدين يصوتون على سحب الثقة منه، وبالنسبة لرئيس الوزراء يعرف أن أكو 25 نائب مستعدين يصوتون على عدم التعاون معه. لذلك وجود ال 25 لن يترك المجال للحكومة للانحراف، ولن نحتاج للاستجوابات بالتالي، وهكذا يتحقق الاستقرار. إذا أدركت الحكومة أن في 25 ممكن يوقفون ضدها، الحكومة تمشيها على الصراط المستقيم. رئيس الوزراء يبي يثبت كفاءته ويبي يستمر، والوزراء ما حد فيهم يبي يستجوب ويطلع. لذلك يتحقق التوازن المطلوب داخل مجلس الأمة، وتتاح الفرصة فعلا لإنجاز التنمية والمشروعات التنموية ومراجعة القوانين ذات الأهمية. وعندنا جملة من القوانين تحتاج إلى تطوير المتصل منها بالقضاء وغير القضاء. فلذلك اختياركم في هذه الدائرة ينعكس حتما على مستقبل الكويت. لذلك كتذكير مرة ثانية، أنت تنتخب في هذه الدائرة الخامسة لكنك تنتخب من أجل الكويت. وأنا واثق تماما وحسب المؤشرات الموجودة بأن الاتجاه في هذه الدائرة طيب، وإن كان في ثغرات صغيرة ممكن تفتح، لكن متأكد أنكم يعني تقدرون تسكرون هذه الثغرات. ونتمنى أنكم توصلون أكبر عدد ممكن من النواب الوطنيين. مثل ما قلت لكم أنا أفضل أسمع أكثر مما أتكلم، لذلك أكتفي بهذا القدر ونفتح المجال لمناقشة
يعني عندي تقريبا بحدود الساعة، ف يعني نتناقش في الأمور العامة، وحياكم الله.